تعرض منزل رئيس الوزراء العراقي لاستهداف بطائرة مسيرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله متابعينا الكرام. وردنا الآن منذ لحظات خبر بيقول أن منزل رئيس الوزراء العراقي مصطفى الكاظمي في المنطقة الخضراء تعرض لاستهداف بطائرة مسيرة دون الإعلان عن أي إصابات، وسماع دوي انفجار في بغداد وإطلاق نار بمحيط المنطقة الخضراء. أفاد مراسل بغداد بسماع دوي انفجار في العاصمة العراقية وأصوات إطلاق نار في محيط المنطقة الخضراء المحصنة حيث معظم المقرات الحكومية. وشهد محيط المنطقة الخضراء أمس صدمات بين المتظاهرين معترضين على نتائج الانتخابات الأخيرة، وقوات الأمن أدت إلى سقوط العشرات من الجرحى من الجانبين. وأعلنت خلية الإعلام الأمنية الحكومية في العراق اليوم أن القائد العام للقوات المسلحة مصطفى الكاظمي وجه بتشكيل مقر متقدم لإدارة وتأمين منطقة الاعتصام في بغداد. وذكرت في بيان صحفي أن الكاظمي وجه قيادات عمليات بغداد بتشكيل مقر متقدم برئاسة ضابط برتبة عالية وممثلي عن الأجهزة الأمنية، بينهما هيئة الحشد الشعبي لإدارة وتأمين منطقة الاعتصام قرب الجسر المعلق لمنع الاحتكاك بين القوات الأمنية والمتظاهرين. وأضاف بناء على ذلك نوصي ونذكر المتظاهرين الالتزام بقواعد حرية التعبير التي كفلها الدستور العراقي، كما ندعو القوات الأمنية العراقية إلى ضبط النفس والالتزام بأفضل الممارسات المهنية لحماية حرية التعبير وحقوق الإنسان. كل الحب والاحترام لكم أخواتي الكرام، تحياتي لكم، تحياتي للشعب العراقي. نتمنى يعم الأمن والأمان على كافة الدول العربية، نتمنى لكم الخير دائما. أخواتي الكرام، بتمنى تدعموا هذا الفيديو بلايك وتشتركوا بالقناة وتكتبوا لنا آراءكم. هل سينجح التظاهر والاعتصام دون الاحتكاك بين القوى الأمنية والمتظاهرين؟ تحياتي لكم، السلام عليكم.